السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح نعمل اسرع واطيب كيكة بالمايكروويف للناس اللي بدها شي حلو بس ما بدها تشتغل وقت طويل، فهي الكيكة حتصير معكم بدقيقة. تابعوا معنا طريقتها. اول شي رح نحتاج لمعلقتين كبار من الطحين، معلقة كبيرة من الكاكاو الخام، معلقتين كبار من السكر، ربع معلقة فانيليا، ونص معلقة baking powder. هلأ رح نخلط المواد الجافة مع بعض. وبعدين رح نضيف عليها معلقة كبيرة من الزيت. رح نرجع نخلط مرة تانية. وهلأ رح نضيف الحليب. بدأنا نضيف 3 معالق كبار أول شي من الحليب، ولما حركنا لقينا القوام سميك فرجعنا ضفنا 3 معالق تانية. فطبعا انتو رح تضيفوا على حسب تشوفوا متى القوام بيكون معاكم سلس. فهون حركنا أو خلطنا المزيج لحتى صار قوامه مثل ما انتو شايفين سلس، وهذا هو القوام المطلوب. فهلأ رح نبدأ نخلطهم كتير منيح مع بعض. وطبعا هذا هو القوام المطلوب. هلأ رح نبدأ نمسح الأطراف مثل ما انتو شايفين علشان ما تحترق معانا من الأطراف. وهلأ رح نضيف بالنص معلقة كبيرة من النوتيلا، طبعا هذا شيء اختياري. وطبعا بعدين ما رح نحركها ولا اي شيء، رح نحطها على طول بالمايكروويف لمدة دقيقة كاملة. وهون بعد دقيقة مثل ما شفتوا طلعت معانا. هلأ عم نحط على الوجه سكر بودرة، وحطينا عليه فراولة من النص. وهلأ مثل ما انتم شايفين كيف قوام الكيكة كتير طري وبسهولة بتطلع معاكم مثل ما انتم شايفين، وحتى النوتيلا تشربت جواتها. وبهيك بنكون خلصنا أسرع وأطيب كيكة بالمايكروويف. عن جد بنصحكم إنكم تجربوها، وبنشوفكم بالفيديو الجاي. مع السلامة.